أستاذ ناظم، في سنة من السنين أعتقد في عام 2005 التقينا في فندق بابل، وكانت قناة السومرية مسوية مسابقة، وكان وفد من المحافظة من ضمنهم الراحل محمد عزيز كاندو وأنا وسريح حمزة وزهير هادي وكريم الحداد. فالتقينا بكم، كنتوا لجنة بذاك الوقت، لجنة تقييم. أنا كنت لجنة الفرق النصوص. نعم، أنت وكان أبو خلدون. فأبو خلدون سألته سؤال شخصي بوقتها، الشاعر الكبير عريان سيد خلط. تحياتنا إلى. سألته قلت له أستاذ عريان، أنت بمن تأثرت بوقتها؟ يعني بكتابة الشعر، من الشاعر اللي تأثرت به؟ قال سابقا أنا تأثرت بالشاعر الراحل عبد الأمير الفتلاوي، أما الآن أنا ما متأثر بشاعر. فهسه سؤالي لناظم السماوي من خلال برنامج فيض المشاعر، بمن تأثر ناظم السماوي؟ والله أنا والدي كان شاعر حقيقة. يعني والدي مو كان المدرسة الأولى بس، كان النبض الأول في جرح الداخلي. يعني والدي كان أيضا في نفس الوقت مو فقط شاعر، وإنما كان رجل رادود حسيني، رادود منبر. نعم. وصوته كان حلو، حتى حقيقة أخذت من صوته. يعني لو باتاني صوت الوالد جميل فأكون قريب يعني. نعم. واذكر لك فد مسألة، يعني محمد عبد المحسن صاحب أغنية دوريتك الحلوة اللي غناها صدر. نعم. أنا في يوم قاعدين بالاستوديو، هو أجبرني قال يا أبو راس أريدك شوية تغني. قلت له والله. طبعا مظفر نواب صوت جميل، يعني صوت رائع من الأصوات الجميلة. مظفر من نقل الحمداوي تأثرت بهاي الفترة، بهاي المساحة الجميلة الحلوة. يعني أيضا كان ويانا فنان بذيك الفترة بنقرأ سلمان اللي هو سعد الحديثي. نعم. هذا الفنان الجميل الرائع، يعني الدكتور، تحيات الدكتور سعدي. نعم. فوالدي أثر بي حتى صوت، تأثرت بوالدي أكثر. لكن أنا شنو كنت منتشي على التراث الشعبي. يعني أنا والدكتورة شهرزاد قاسم حسن أستاذة في علم النفس بالسوربون. نعم. احنا شكلنا لجنة وأنا أحد أعضائها. احنا جمعنا كل تراث العراق الغنائي. أنا نعم. كنت مسؤول عن التراث الشعبي، يعني أرشفت الأبوذية والموال والدارمي، وأرشفت المدارس الأولى الغناء العراقي. والمدرسة الأولى كانت تبدأ من الناصرية وتنتهي بالعمارة، أيضا المدرسة الثانية. بس الناصرية أنا قلت حتى في زيارتي الأخيرة، قلت هاي المدينة كل شيء بيها كل شيء بيها الناصرية، شعر وأدب وفن وغناء وجميل، وحتى مدينة السماوة. نعم. يعني مدينة السماوة طور العياش لمحمد العياش. نعم. هذا الطور الجميل اللي أخذ ناصر حكيم بال36. سماوة كان حتى النسوان الحلوات اللي بذيك الفترة بالأربعينات والثلاثينات من الرحل للشط يغنن هاي الأغاني الحلوة. وناصر حكيم أخذ عرفت نخل السماوة. نعم. هاي مال الملايات الحلوة الجميلة اللي غناها بال36 على الاسطوانة حقيقة بألمانيا. نعم. يعني فالسماوة ميدان للشعر الشعبي. تعلمت من هذا الكم الهائل من الشعر والأدب والفن والترافة الإنسانية، تعلمت منها. فكانت مدرسة